جات الفكرة ديال ان نبوستاو هادشي باش نتبادلوا الثقافات، نوريو العادات ديالهم، التقاليد ديالهم، اللباس ديالهم. ولكن المشكل فين كان؟ الوقيته اللي وصل لكوت ديفوار، وصلهم هما حتى ولاو هما انهم contre كاع l'idée تتحط داك الشيء. وقع بيناتنا واحد المشكل اللي كبير وعائلتهم ما عجبهمش هما الحال، وهي غتشرح لكم. Message bouchon de certaines personnes. C'est pourquoi aujourd'hui j'ai décidé de ne plus exposer ma vie privée. Voilà, des messages blessants de certaines personnes, de bons messages positifs, après aussi négatifs. Donc j'ai décidé maintenant de ne plus être sur les réseaux par rapport à ma vie privée, ma vie personnelle. J'ai décidé de tout arrêter, quoi. Tout reste dans le secret pour moi-même, plus pour mon chéri. انا والله حتى بعدا داك الشيء والله حتى كيضحكني، ما عنديش مشكل. كندخل انستغرام كنبقى كنقرا وكنضحك، ولكن المشكل اللي كاين هو انهم هما ما عندهمش في الثقافة ديالهم هادشي ديال ال sarcasme، تشد فيا نشد فيك، تطلع بيناتنا داك التمركين. الا قلتي ليه شي حاجة كياخذها من عندك راك قلتيها ليه نيش بالمعقول. المغاربة معروفين بالاخلاق ديالهم وخلاو واحد الصورة زوينة هنا وواحد l'image هنا زوينه. نتمنى انهم ما يبقاوش يصيفطوا ليها، حيت هادشي كيأثر عليها هي وكيأثر حتى على العلاقة ديالنا، كيدير لينا مشاكل. حنا دابا الحمد لله دابا تجاوزنا داك المشكل اللي كان وداك الشيء، هو هادشي اللي كاين. السلام عليكم. بداية أسبوع موفقة. الله يسهل عليك انت اللي كتشوف هاد story، الله يسهل عليك الا كان قلبك ابيض، اما الا كان قلبك كحل الله يسهل عليك تتو. ماشي، صباح النور. باش كنفطروا بال fruits. ايه الايام وكان اي حاجة صحية مانع عليها الطبيب. هادشي ال fruits كذا لا، عطيني petit pain، عطيني داكشي الخانز ناكل. ايوا حنا يا اخوان حدا السفاره، جينا عندهم ما ربنا يلقاو لنا شي حل ولا شي حاجه. ماشي كنسعاهم ولا شي حاجه، غير يبسطوا لك شي لعيبات بحال ال conteneur مثلا، نلقاوه بشي ثمن زوين انا نخلص، ماشي هما يخلصوا عليا. ولكن جيت ما لقيت معاه مدوي، دخلت تمايا كنتسنى، كيقول لي، قال لك تسنى. بديت كنتسنى ما كاين والو، حتى واحد ما جا عندي. كنت دويت مع السفير، قال لك انا ما عندي ما ندير لك انايا، وباش انت سفير الا ما غاديش تجي وتبسط ليا بحال هاد المشاكل هادو. انت حطك الملك هنايا محمد السادس باش انك تبسط لينا شي حوايج، شي مشاكل بحال هادو. ولكن والو ما كاينش، كلشي كيقول راسي راسي، ما فهمت والو انا والله ما فهمت شي حاجة والله. وجاو حتى شي وحدين قبيلة كيغوتوا هنايا، واحد المراة ما لقات معاها مدوي، فهمتي؟ ما قالوا ليها والو. كيكون عندك شي مشكل كتجي هنا ما كيقولوا لك والو. اذا الاخوان ما عندنا ما نديرو. ما كنتش بين انا في هذا الشيء، ولكن هذا الشيء بزاف والله ما فهمت والو انا. السفارة اللي خصها تحل لك مشاكل ما كاين معاها مدوي. دخلت قالوا لك تسنى، بديت كنتسنى ما كاين والو، حتى واحد ما جا عندي، حتى واحد والو والو. جات عندي واحد السيدة قالت لي تسنى، بديت كنتسنى تمايا ما كاين والو. السفير خرج والله ما نعرف، ما فهمتش انايا. ولكن الحمد لله على كل حال، لقيت الخير في الايفواريين، شي مسؤولين ايفواريين، وما لقيتهمش انا في المسؤولين ديال بلادنا العزيزه. ما لقيتي معاهم الدوين، هما اللي خصهم يكونوا معاك، والو ما مسوقينش لك. ما عرفتش واش كنت نستحق زعما هاد المعاملة على هادشي اللي درت بعد هاد الصورة هادي اللي عطيتها على البلاد ديالنا هنايا في الكوت ديفوار ولا السنغال ولا غينيا. الحمد لله الحمد لله. الصراحة الاخوان ما كذبتش عليكم، كان بين نخلي كريستينا هنايا كيما شفتوا داك story اللي كنت درت مع شفتوا الوالدة وهي تصوني ليا، فهمتي؟ بدات كتبكي، قالت لك ما تخليش كريستينا تما، فهمتي؟ حيت كلشي ولفها، حتى les messages ديال الناس كيقول لك لا ما تخليهاش، كتجي بها حاول. وهادشي اللي غادي ندير محاولة ان شاء الله تيسرات وصلتنا. هو هذاك جاب الله شي panne ولا شي حاجة خسرات، غادي نحاولوا معاها الا غادي تقاد. هو هذاك ما غاديش تقاد، غادي نخليها تمايا فين ما طاحت en panne نخليها حتى وكان نرجع ليها شي نهار ولا شي حاجه. ما عندي ما ندير، هادشي اللي عطا الله. المهم نتمناو لكم الخير ان شاء الله. غادي نرتاح شي ايامات ومن بعد غادي نشد الطريق. الشريف راه ضارب طريقا على هاد واه واه واه. واش هادشي بالاخباري انا شنو اللي الشريف راه طون ومحلاك يا طون، راه ضارب طريقه السي فيصل. الله يحفظك. بنين بزاف والله حتى بنين. والله الا درت رقم قياس. خويا راه مبوسك انت راه. لا لا لا. لا قول الله. حتى لا يديك الله. محلاك يا طون. نموت في الطون. نموت في الطون. نحب الطون. نحب الطون. الطون كان لذيذ جدا. عنده 19 عام، عنده 19 عام، 63 البحر، 23 الصفر، 63 القبلة، واسمي هو ولو عسيري. جاتنا تقريبا شي 10 المليون صيفه ديالهم شي شحال جاتنا يعني تقريبا 100 K. شي 2000 درهم واقيلا. لا، 2000 درهم. 2000 درهم. ثلاثة. تقريبا. 2000 درهم مالي صابوا فيا البيتكوين، راه ما عندي والو، راه ما beaucoup d'argent. Nous sommes des frères. Merci monsieur pour votre gentillesse. Monsieur, il y a vraiment un cœur blanc. Comment monsieur que j'ai un cœur blanc? كون غير بقيتي ساكت. ما قلت والو، ما قلت والو، ما قلت والو. C'est comment?